Équipe كيما عودناكم، تخفيضات عندنا والهواتف الجديدة ثاني عندنا. L'équipe، دخلونا تليفونات ما شاء الله. اول حاجة نسبقوا فيها، راح نبداو بالتليفون اللي دخل جديد ودخل في شهره، اخر اصدار نتاعو هو 29 جونفي، déjà راهو عندنا. هاتف عالمي صح، ربي يبارك ما شاء الله، واسمه Realme 12 Pro Plus. نعطيكم بعض من المواصفات نتاعو: 64 mégapixels، voilà، فيه 3 caméras، batterie تاعو 5000، 67 واط سرعة الشحن تاعو، écran AMOLED اللي عندنا هذا version تاعو 512، la RAM 12. Existe فيه في هاد la couleur، existe في ال bleu gauloise ثاني. كما قلنا 512، la RAM 12، AMOLED، processeur تاعو Snapdragon 7 S deuxième génération، 5G bien sûr، écran تاعو HD. هاتف عالمي ما شاء الله هذا. L'équipe، درنا له السعر تاعو 8 ملايين و900. سجل عندك قاشو يجي معاه كامل، incassable، anti-choc، chargeur original. Realme 12 Pro Plus، بزاف les clients سقساونا عليه، راهو متوفر. L'équipe، مرحبا بكم. نروحو لل X9 B، les trois couleurs. هذا ثاني هاتف عالمي، قوة، ربي يبارك ما شاء الله، AMOLED، trois caméras. هذا اخبط على روحك، تليفون incassable، ي résister الماء، ي résister كلش، 256، la RAM 12. دخلنا بال prix جديد. السمانه اللي فاتت كنا نبيعو فيه 7 ملايين و700، درنا سعر اكثر من رائع. سجل عندك 6 ملايين و880، يجي مع قشو كامل، incassable، anti-choc وكلش راهو متوفر. هذا نروحو شوية للسامسونج. الجديد تاع السامسونج هو A25، تليفون 2024. عندنا فيه deux versions، عندنا في 128، la RAM 8، كيما راكم تشوفوا A25 5G. عندنا فيه في ال bleu، وعندنا فيه في ال vert، وعندنا ثاني فيه في 256، la RAM 8. راح نعطيكم السعر تاعهم في زوج. نبداو بال 128، la RAM 8، 5 ملايين و150. ال A25 5G جبناه ب 61 و 62، يعني 6 ملايين و100، 6 ملايين و200. دوكا نقص شوية في ال prix، راح نديروه على بركة الله 5 ملايين و900. هذا سعر جديد نتاعو. Voilà، نروحو للجماعة اللي demandات تليفون في ال moyenne gamme، يعني الناس صحاب الدخل المتوسط. ننصحكم على ال F04، كان يدير 22 100 هذا. L'équipe، batterie تاعو 5000، فيه 64 giga، deux caméras، وسومه تاعو هايلة. كنا نبيع فيه 22 100، شحال راه دوكا؟ 19 150. ننصحكم عليه بزاف هذا التليفون، surtout اللي حوس على السعر تاع 2 ملايين، هذا ما شاء الله. نزيدو ثاني نروحو اللي حوس على تليفون اقل من 2 ملايين، يعني حوس على prix تاع مليون ونص. هاو هذا جبنا لكم جديد هايل، A05 S، 64 giga و la RAM 8، octa-core، batterie 4000، HD plus l'écran تاعو، deux caméras، empreinte، ما شاء الله. شحال السومه تاعو؟ 1470، فيه deux couleurs. ال A60 S هذا ما حليناش الحبة نتاعو، معليش. كيما راكم تشوفوا 128، la RAM 8، تليفون ثاني مليح، فيه noir وفيه ال vert. هذا راه يدير 1630، ثاني فيه deux caméras، empreinte، ثاني هايل وراه من الاكثر مبيع عندنا، تكلمنا عليه في الفيديوهات السابقين. L'équipe، A18 خرج من مورا ال A15 و A17، دوكا رانا في ال A18، ثاني تليفون هايل، deux caméras، batterie 5000، 64 giga، la RAM 4. نقص في السعر تاعو، هذا كنا نبيعو فيه 3 ملايين، شحال راه دوكا؟ 26 190، version globale، originale، charge يجي مع chargeur d'origine، anti-choc، وراكب فيه l'incassable. Realme 11، الناس كامل تسقسي عليه، الاكثر مبيع عندنا. درنا فيه سومه هايلة، رانا نتكلموا عليه، درنا له سومه هايلة. فيه في ال gold وفيه في ال noir. هذا كنا نبيع فيه 4 و200، شحال راه دوكا؟ 3 و850. كما يقولوا اغتنموا الفرصه مادام راهو بهذا السعر هذا. Voilà C67، بزاف les clients عيطونا عليه وسقساو عليه. هاتف عالمي هذا ثاني، باهي بزاف صراحه. 108 mégapixels، processeur Snapdragon ما شاء الله، 256 la RAM 8. فيه les deux couleurs، في زوج باهيين، ما عندك واش تخير فيها. جبناه بسومه هايله، كنا نبيع فيها 3900، هذا دوكا نقص في السعر، راهو 3550، تجي معاه قشو كامل ثاني. نروحو لل C51، فيه 128 و la RAM 4، فيه deux couleurs. جبناه بال prix جديد، كنا نبيعو فيه هذا 2900، شحال راه دوكا؟ 2590، 128 و la RAM 4. L'équipe F13، تكلمنا عليه السمانه اللي فاتت بلي نقص في السعر، زاد نقص هذه السمانه هذه. شحال راه؟ 2390. ال A05، هذا تليفون لي ضربه، هذا كنا نبيع فيه حتى ل 2550، في 64 giga، la RAM 4، deux caméras. هذا هو 2024، خرج جديد. شحال راه السومه تاعو؟ 2190. تليفون قوه. Voilà، toujours مع السامسونج. Voilà، سجل عندك، او السومه تاعو هايله، 2190. روحوا لل A05s، تكلمنا عليه المره اللي فاتت في 128 la RAM 4. هذا المره دخلنا في 64 4، عندنا فيه deux couleurs، فيه noir وفيه في ال vert كيما هكا، trois caméras كيما راكم تشوفوا. دخلنا بسومه هايله، 2650، batterie 5000. L'affaire وين راهي؟ راهي في ال M14. M14 ولا سومه هايله، كان يدير 3950. هذا l'équipe، الحاجه الاولى فيه 5G، configuration عاليه، 128 la RAM 8، 128 la RAM 6، سامحوني. سمتو هايله، قلت لك كنا نبيع فيه 3950، شحال راه دوكا؟ 3250. ربي يبارك ما شاء الله. اي حاجه جديده، اي تليفونات دخلوا بسومه مليحه، رايحين نعرضوا عليكم كلش. اي استفسار مرحبا بكم، والسلام عليكم.